برضو دولة 193.7. يا زلمة حرام عليك، شو مشكلتك مع الأعشار؟ دولتنا رقمها 194. هلا ما تدقش على العنوان يا صديقي، اقرأ النص وزي ما اتفقنا بدي اياك تمثل معي في دورك الحقيقي ضابط فلسطيني، وانا راح اعمل دور شمعون الاسرائيلي، تمام؟ هذا اذا وافق اصلا اني امثل معك، لسه الموافقة مش جاي. ليه؟ اذا طلعتنا هون كأمن فلسطين، طلعتنا بطريقة منيحة، انا بوعدك اجيب لك الموافقة. يا زلمة ليه مصر تحسسني اني من الصين؟ اقرأ النص بس. طيب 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 ماشي ماشي. احنا في بيننا اتفاقيات اسرائيل ملتزم فيها، بس فلسطيني لو. الباقي رزاق يا سيدي. في هون تجمعات اسرائيلي سكني داخل حدود دولة فلسطين، احنا لازم نفوت هون بدون فيزا. حبيبي مستوطنات حبيبي، خلص روحت. حبيبي خلص مش مطولة، كمل كمل. في احنا بنفوت عندكم نشتري اغراض لانها ارخص من عنا بكتير. كمان لازم هون حدود فلسطين يفوت عمال اسرائيل بدون تصاريح عمل. شو رايك حبيبي نجوزكم؟ نجوزكم؟ ما؟ لابقين لبعض ولا لا؟ جوز بقول لك لبعض سيدي، هم لبعض. نجوزكم. أفار أنينو سوي. عادي احنا عندنا مسموح تجوز 4. رد علي، قوم قوم جيب لهم المأذون بسرعة. ايوه سيدي مأذون جيب، خلينا نفرح فيهم. كيف بدنا نتجاوز عن طريق مأذون فلسطيني؟ مأذون هذا صحيح فلسطيني بس معه جنسية أمريكية، يعني بمون على نتنياهو تبعك. اسألها اسألها، هاي قبيلتي اسألها. ما نرى لك أوبتي. ما هذا اللي مش فاهم ايش انت. اسكت علامة الرضا، خذ خذ اسكت علامة الرضا. مبروك مبروك. أنا سوسني يا وطني. سيدي مالهم هدول؟ هذول عمال اسرائيليين داخلين على مدينة رام الله تهريب. من ايفو؟ أنا من كفر سب. هذا الطويل قاص الشيك من عند كلندة يا سيدي. قاص الشيك ها؟ لا سليخة. انت من وين؟ كريات أربعة. كريات أربعة. طيب معكم تصاريح؟ لا. ليش طيب جايين تهريب؟ انا معبودة بإسرائيل. انا معبودة سجور. سجور. Okay. طيب فتشتوهم؟ فتشناهم سيدي. معهم شيء؟ لا سيدي. طيب خذوهم على كلندة زتوهم، خلي جماعتهم ياخذوهم. حاضر سيدي. لا. يلا. على الملاهي. ملاهي؟ احنا فينا ملاهي هون؟ شوفي يا مش لومو، تعال تعال تعال. ابنك فات على حدود دولة فلسطين تهريب وحرك أرض زلمي كلها زيتون رومي، حركها ولعها. لا. والله زي ما بقول لك بده يدفع في المحكمة 5000 جنيه فلسطيني عن كل زيتونة رومية حركها. كم لازم يدفع ابني؟ 5000 ضرب 40 زيتونة، حسبيها. لا. أو بنحبس لك إياه 6 أشهر، بنربي لك إياه، وبعدين بيطلع له كم من شيكل من حكومة نتنياهو بتجوز فيهم. طوب. شو رأيك؟ طب شو رأيكم تاخذوا سنة كاملة؟ سنة ونص منيح. تدا تدا منيح. تدا تدا. خلص ولا يهمك، بدك شيء؟ سلامتك سلامتك. الله يسلمك، يلا سلام. سلام. bye bye. سلام. اجى شمعون المركز عندنا؟ اجى سيدي، والشباب كم فواجبهم. طيب ممتاز، يلا اطلعوا توكل على الله. حاضر سيدي. אני כבר חודש וחצי כאן. אני קצין ישראלי! أنا بعلن إضراب مفتوح عن طعام. شو طبختنا اليوم؟ مقلوبة سيدي. يا سلام، مقلوبة. مقلوبة سيدي. زهر ولا باذنجان؟ زهر ولا باذنجان؟ اثنين سيدي. اثنين مع بعض. اثنين مع بعض. يا سلام. ملوخية سيدي. اسمع، جيب لي انا وياك هيك صحنين بهبلن تهبيل. الورك سيدي. وانا وانا. وانت بدك؟ طب والاضراب؟ انا بكره راح اضرب. بكره مسخن عنا. انا بضرب بعد بكره. بعد بكره تبلش اضراب. بفكروا حالهم من زلام هيضربوا. اسمع، روح روح جيب لنا مقلوبة وزهر سيدي. واحسب حساب شمعون. حاضر سيدي. حبيبي شمعون. عن جد كيف النص؟ مش عارف. هلا شو مش عارف يعني؟ ما فشغل لك؟ عن جد ما فشغل لك؟ مش عارف يا صاحبي إذا بوافقوا عليه أو لا. والعمل؟ شوف، كل واحد فينا بيشوف الدولة بطريقته. شايف هاي الخريطة؟ خارطة فلسطين العربية. Exactly. هاي هي فلسطين اللي موجودة هون عند كل واحد فينا. إذا بيطلع بيدك تكتب عن فلسطين هاي بدون أرقام، اكتب. وحياتك وحياة المحبة شو بني عم اكبر وتكبر بقلبي.